أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد آمنت بالله صدق الله العظيم. मेरा नाम मोहम्मद कासिम ज़िया सुलेमानी आफशरून तहसील ज़िला मंडी बहाउद्दीन।